عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ بتمنى يا رب تكونوا بخير وفي صحة وسلامة يا رب العالمين، واشوفكم دايما في احسن الاحوال. عايزة اوجه تحية خاصة لكل الناس اللي بتدعمني واقفة جنبي. عايزة اشكرها شكر كتير، وعايزة اوجه تحية خاصة برضو للناس الجديدة اللي اول مرة تشترك في قناتي. ان شاء الله دايما اكون في حسن ظنكم باذن الله. النهارده ان شاء الله هحضر معاكم كيك الليمون او كيك الحامض. اتمنى انكم تتابعوا معايا الخطوات، وان شاء الله يطلع معاكم بنفس النتيجه باذن الله. حبايبي زي ما انتم شايفين هنسمي الله، نقول بسم الله وتوكلنا على الله ونبتدي في تحضير الكيك بتاعنا. اول حاجه هننزلها هي البيض، ولازم البيض يكون بدرجه حراره المطبخ. وعلى فكره بتفرق قوي انه يكون ساقع او يكون بدرجة حرارة المطبخ. لما بيكون بدرجة حرارة المطبخ بيطلع نتيجة هايلة. بنضيف عليه الحليب اللي هو اللبن، وبنضيف عليه الزيت اللي هو كأس الا ربع، وبنضيف السكر كأس. وبعد كده بنخلط المكونات بتاعتنا، بنحاول ان احنا نمزجها مع بعض زي ما انتوا شايفين كده. وعلى فكرة ممكن تضيفوا بس بشر الليمون. يعني لو انتوا مش حابين تحطوا العصير بتاعه، دي حاجة يعني اختيارية، مش اجباري انكم تضيفوه. ممكن مكان الليمون ده تضيفوا مية او ما تضيفوش حاجة خالص، يعني تكتفوا بس بالمكونات دي مع بشر الليمون. هنضيف الملح بتاعنا. الملح بنسمي بيه، بنقول بسم الله عشان الاكل يطلع جميل، او اي نوع حلويات او اي حاجة بنضيف فيها يعني رشة ملح. هنا الليمون انا ضفت بشر ليمونتين، ممكن تقللوا تحطوا بس بشر ليمونة واحدة او شوية ليمون، يعني زي ما انتوا حابين طبعا. انا حابة الكيك بتاعي يكون الليمون طاغي عليه، اللي هو الحامض طاغي عليه. فهستمر في التحريك وارجع معاكم. بعد ما خلطت المكونات بتاعتي هضيف الدقيق اللي هو كان منخول، يعني غربلناه منخول كويس. هنضيف اول كوباية وهنحرك كويس، وبعد كده هنبتدي نضيف البيكنج باودر اللي هي الخميرة الكيميائية، بنعملها زي طبقة تانية. وبعد كده بنكمل الدقيق اللي معانا، وبنحتاج بس كوبايتين كبار اللي هو كأسين كبار او سلطانية مليانة دقيق. خلاص ضفت اخر كوبايه دقيق معايا. دلوقتي هخلط المكونات مع بعض، وبعد كده هنكون سخنا الفرن. في الوقت ده نكون سخناه كويس، يعني مده ربع ساعه، يعني 15 دقيقه. وبعد كده هنجيب القالب اللي احنا هنحط فيه، وانا القالب بدهنه بس بالزبده. الصراحه بيطلع جميل جدا فيه. اهو زي ما انتوا شايفين الخليط بتاع الكيك جاهز عندي، مش تقيل قوي ولا خفيف، معتدل. في الوقت ده زي ما قلت لكم لازم تسخنوا الفرن. والقالب عندي خلاص دهنته بالزبدة زي ما انتوا عايزين تدهنوه بالزبدة. وبعد كده تعملوا دقيق، كل واحد والطريقة بتاعته. انا حبيت اشارك معاكم طريقة الكيك بتاعي. طبعا كل الناس بتعرف تعمل كيك، بس حبيت اشارككم. ان شاء الله تعجبكم الطريقة بتاعتي، وان شاء الله في التعليقات طبعا ما تنسونيش.
خلاص هنحط الكيك بتاعنا يستوي على درجة حرارة 180، يستوي من تحت وبعد كده يستوي من فوق. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وهو ده الشكل النهائي للكيك بتاعنا. بتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم وتجربوه طبعا، واكيد هيعجبكم باذن الله تعالى. وزي ما قلت لكم ممكن تستغنوا على عصير الليمون، بس تعملوا بس بشر الليمون، طبعا هيطلع معاكم جميل جدا. وزي ما انتم شايفين طبعا هو عامل زي السبونج وخفيف جدا، والصراحة جميل جميل قوي. اسيبكم في امان الله ومع فيديوهات جديدة، واتمنى لكم نهاية اسبوع سعيدة باذن الله، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.